السلام عليكم، اهلا وسهلا بالجميع. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد واللي غتشوفوا معايا كميه ثلوج سبحان الله اللي كتساقط على البحر الاسود وخصوصا منطقه اونيا بتركيا. نتابعوا جميع هذا المنظر الرائع. كنتمنى تكون هذه اللقطات عجبتكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسوش تدعموني باعجاب واشتراك، وشكرا لكم جميعا، والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامة.